وقال له: ما كنت لأسبقك يا رسول الله، يعني راد النبي هو يسميه. فالنبي شنو جاوبه؟ قال له: ما كنت لأسبق ربي، يعني رب العالمين هو اللي يسميه. فنزل جبرائيل عليه السلام وقال له: سمه حسنا، فسموه الحسن. والروايات تقول انه ماكو شخص قبل الامام الحسن اسمه حسن، فهذا الاسم كان ما معروف بعصر الجاهلية قبل الامام الحسن عليه السلام. فعموما بعد ما انولد الامام الحسن عليه السلام، بعد فترة قليلة انولد الامام الحسين عليه السلام. كبر الإمام الحسن والإمام الحسين عليهم السلام بحضن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكان يحبهم حب ما ينوصف، بحيث كان ياخذهم وياه وين ما يروح، ويقول: الحسن والحسين ابناي، من أحبهما فقد.